الوصفيات تفولكي وانا الدري لا لي سهل امو تفولكي الوصفيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماني كانت كانت تفرخين لاباس دارون كلشي بخير تفهمت الخواتير نونت. اتمنىها كنت لكم الفيديو بخير وعلى خير. ادرتم تيتسكرمت اللايك الاشتراك القناة يا كنت عجبت الوصفاتينو باش ديما دون تسلوس الجديد حل الوصفاتينو. راه غير نحتاجو المعلقة نشا هاتي تباين كدوم دار وعطار ولا المهم ولا دار بوتحانوت حتى ترتي زنزه هذا سكاتنا النشا هاتي لا داون ستيف. المهم راه تحتاجو المعلقة نشا تحركم تست مزيان تحركم مزيان تعصرت نقيسي ميكل الحامض تعصرت نقيسي ميكل الحامض تحركم تست مزيان. المهم الوصفة هاتي جرب حتى تفولكي وانا الداري لا لي سهل. بالنسبة للبنات هاد الوصفة زوينة بالنسبة للناس اللي عندهم الاسهال مجربه 100%. غتحتاجوا فيها معلقه ديال النشا وشوية ديال الحامض ونص كاس ديال الماء غير ديال الروبيني ما يكونش دافي، المهم غير ديال الروبيني، وتخلطوه مزيان وتشربوه ملي تبغيو تنعسوا جوج المرات ثلاثة المرات ان شاء الله راه تشافاو. المهم تيفرقينا تيتحورا ونتنيحه هكا نحتاجو غير ما نبردنينا دور الرغين صافي. تحركمت الخيران مزيان المعلقة تحركمت مزيان صافي. سمت الوصفة نونت كرات غي كان زعما كرات طوال سومت اتيلا داون ديزوك ربي الشفاء. المهم كيجرب الوصفة 3 ايام فاين مفعول. المهم نتمنىها كنت تعجب تدورتم تبارطاجي مثل القناة كنت تعجب الوصفة هذه حتى تجرب دار كنت شكرح بزاف.